فيها محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب بن مرة بن كعب بن لؤي بن خالد بن فهر بن مالك بن نضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس بن مضر بن نزار بن معاذ بن عدنان بن أوب بن حميسة بن سلامان بن عوز بن بوز بن قموال بن أبي بن عظام بن ناشد بن حزاب بن بلداس بن يدلاف بن طادف بن جاهم بن ناهش بن ماثي بن عرفي بن عبكر بن عبيد بن الدواء بن حمدان بن سنبر بن يثربي بن يحزن بن يلهر بن إرابة بن عيذي بن زيشان بن ريسر بن أقناد بن إيهام بن مختصر بن ناهب بن زارة بن سمي بن مزي بن هرفت بن هرام بن قيدار بن إسماعيل بن إبراهيم بن أذر بن ناهور بن سروز بن رارو بن فائد بن عبر بن أرفقشاد بن سام بن نوح بلدامت بن متوشايل بن إدريس بن يرد بن ملهلئيل بن كنان بن أنوش بن شيسب بن آدم عليه الصلاة والسلام.